انت بنتي الوحيدة ورفعت راسي. واريدك من تكبرين تبيضين وجهي. اكو ددا كلش حلو حباب. فراح اجيبه هنا ويانا بالبيت. بالبيت؟ اي. يا ويو. اي وياك يلعب بالبيت. بس ما يجي. لا يجي. ما يجي. بس اسمعي. ما يجي. ما تريديه؟ ايه. بس هذا الددا احلى منك. ما يجي. ويو. وبعد ما العب وياك العب وياه. ما يا bye bye. وراح اخذه واروح. ما يجي. شنو ما تريدين؟ انا اريد، مو بكيفك. ما انا اريده للددا، العب وياه وابوسه. اي ابو ما اريد بوساتك، ما اريد بوسات. تدري شو يسوي الددا؟ إيه؟ يقعد عاقل.